إخوان السلام عليكم، مرحبا بكم في قناة عالم المعلومات مع فؤاد. اليوم إن شاء الله الدرس اليوم غيكون بخصوص البوتون راكورسي كنترول. دونك لا توش كنترول اللي غادي نشوفوها اليوم و لي راكورسي ديالها. لهذا غادي نستعمل دوكيومون اللي صاوبت كونسيرنون لانفورماتيك، الموضوع كيدوي على لانفورماتيك كيف كتشوفوا. أول حاجة غادي ندوي عليها هي لا توش كنترول و سي، raccourci كنترول سي. هاد الراكورسي هذا هي باش نديرو كوبيي لشي انفورماسيون. مثلا غنشد هاد الباراغراف نسيليكسيونيه كنترول سي، صافي لانفورماسيون راه كاينه. الا درت لها كولي كيف كتلاحظوا معايا باراغراف كاين هنا. غادي ندير عاوتاني كوبيي كنترول سي، وباش ندير كولي كاين راكورسي اخر اللي هو كنترول في. كنترول في هو كولي. كنترول سي كنترول في. كاينه راكورسي اخر الا مثلا بغيت نحيد هاد لافراز نكوبيها ولكن ما تبقاش فيزيبل، يعني مبقيتش باغي نديرها هنايا، ما عجبتنيش في هاد المكان هذا، نديرها في شي مكان اخر. هاد الراكورسي هذا هو كوبي. مثلا نسيليكسيوني هاد لانين كيف كتشوفوا هي كوبي. كنترول سي كنترول في، وكاينه كنترول اكس هي هادي. ها هي سيليكسيونيها كنترول اكس، ونجي مثلا هنا كنترول في باش نكوليها. كنترول سي كنترول في كنترول اكس. درنا كنترول سي او كنترول اكس ديما كنخدمو كنترول في باش نكوليوها. لا راكورسي مثلا الا كنت باغي نكوبي لاباج كامله، في بلاص ما نسيليكسيونيها بحال هكا ونزيد ليماج هي، كاين راكورسي اخر كنترول ا. كنترول ا كيسيليكسيوني ليا لاباج كامله. كنترول ا باش نسيليكسيوني لاباج كامله. ملي كنخدم كنترول ا عاوتاني على حساب شنو بغيت ندير. منو واش بغيت نكوبيها ولا غير نكوبيها، ومن بعد كندير كولي. كنترول اكس كنترول سي كنترول في. مثلا درت شي مانيبيولاسيون بحال قبيله كيف كنتو لاحظتو معايا، راه كنت كنرجع على هاد لا لين، كنت كنرجعها دغيا. غنوريكم الطريقه اللي كنت كندير. كنسيليكسيوني لا لين كنترول اكس، كنجي كنكوليها كنترول في. نادم معايا الحال وبغيت نرجعها فين كانت. كاين لو راكورسي اللي هو كنترول زد. كنترول زد كتانولي اي حاجه درتها. كنترول زد فوالا هادي رجعتها. مثلا درت شي خطأ في كتابة، مثلا دو درت ليها دا. كنترول زد وتردها ليا دو. او هنا درت شي حاجة بحال هكا كنترول زد كترجعها ليا كيف كانت في الاول. دابا غادي نمشيو للتكست.
تكست غادي نمشيو لشي تكست اللي غناخدو من جوجل. مثلا ناخدو information نكوبيو كنترول سي ونرجعو الدوكيومون ديالنا كنترول في. هاد لانفورماسيون هادي غادي نسيليكسيونيها كاملة باش نجوستيفي التكست نقادو بحال كيف كتلاحظوا هنا كندير كنترول جي. كيف كتشوفوا التكست ولا مقاد. كاين لاكسيون الاخرى باش نسونطريها كاين كنترول او. غنستعمل راكورسي باش نردو عاوتاني جوستيفي كيف درت لي قبيله. راكورسي ديال قبيله كنترول بلس زد باش نانولي لا ديرنيير اكسيون. باش هاد لو تكست نردو ايطاليك هنا بحال هاد غادي ندير ليه كنترول اي. كنترول اي شو سيليكسيونا ليطاليك. باش نردو غرا نخلي ايطاليك ونزيد عليه كنترول جي. ها هو الغرا تا هو سيليكسيونا كيف كتلاحظ. نزيد نسولينيها كنترول U. Donc le texte عندنا italique, gras ou souligné. باش نردو كيف كان في الأول كنترول Z. 1 2 3. دونك نعاودو نديروها باش نراجعو كنترول I italique, كنترول G gras ou كنترول U souligné. غنخليو لو دوكيومون هكا هاد لي موديفيكاسيون اللي درت وغنخدمو واحد الراكورسي باش نديرو لونجسترومون باش نسجلو مثلا هاد لو دوكيومون. دونك غادي نديرو كنترول اس لو راكورسي فاش كتكونو خدامين فشي دوكيومون وكتبغيو ديرو لونجسترومون. كنترول اس كيخليكم تسجلو لو دوكيومون. نسجل هاد لو دوكيومون في المكان ديال اللي هو البيرو باش يبان لكم حيت انا مسجلو في واحد في البارطاج. نمشي للبيرو ندير انفورماتيك. فوالا دونك دابا الدوكيومون ديالي غادي يتسجل اللي هو هنا. غادي باش نجربو كنترول اس نمشيو لهاد لو تكست نسيليكسيونيو ونسونطريه. يعني باش نديرو لو تكست يكون سونطري كنترول او كيف شفنا قبيل وغنديرو كنترول اس. غنسد لو دوكيومون غنمشي للدوكيومون انفورماتيك كيف لاحظتو كنترول اس. غادي نسيليكسيوني عاوتاني هاد لو تكست وندير ليه كنترول زد. ما غاداش نمشي حيت لو دوكيومون تسجل. غادي ندير ليها لو راكورسي باش نجوستيفيه
CTRL J ou CTRL S. le raccourci كيف شفتو معايا ديك المرة Alt F4 باش نخرج بالرaccourci. كنستغل الفرصة باش نقول لكم تشوفوا لي فيديو اللي عندي في القناة، غادي تلقاو دوطخ راكورسي ودروس اخرى. غادي نحلو عاوتاني نفتحو هاد لو دوكيمون هذا. هو l'enregistrement دار افيك سوكسي. كنتي خدام فشي دوكيمون فيه دي انفورماسيون كتار، بغيتي ديري اون ريشيرش باش تستغل الوقت. مثلا عندنا شي كلمة بغيتي تقلب عليها، مثلا نديرو لوجيسيال انفورماتيك، اذا نخدمو باللوجيسيال. مثلا كونترول اف logiciel suivant. automatiquement كيتسيليكسيونا لكم logiciel. اولا نديرو سينيال كيف قلت لكم قبيله، سينيال suivant. غادي نديرو CTRL F سينيال. فوالا سينيال تسيليكسيونا. خاصك تاكتواليزا باش ما يطراش لكم، باش ما يوقعش لكم بلوكاج كيف وقع ليا فاش درت في لا ريشيرش لوجيسيال. دونك كتسيليكسيوني، كتحيد لا سيليكسيون اللي دارت، حيت لا ريشيرش الاولى لقيناها ونمشيو. دونك دابا نقدروا نديرو اون نوفيل ريشيرش. هانتوما كيف كتشوفوا لو دوكيومون مسيليكسيوني فيه والو. غنقلبو على انفورماسيون، كونترول اف نحيدو سينيال انفورماسيون اونطري انفورماسيون. انفورماسيون كيف كتشوفوا هنايا وهنا وهنا. ونشوفوا واش باقا شي واحدة اخرى. فوالا انفورماسيون. دونك كتقلب على لو مو اللي بغيتي. اخر حاجه بغيت ندوي لكم عليها هي واحد الراكورسي. الا كنتو غادي تخدموا بكلمه واحده جوج المرات او ثلاثه في نفس لا لين. مثلا غادي نخدموا بلوجيسيال باش نعاودوها جوج المرات. لوجيسيال فيرغول لوجيسيال انفورماتيك. غادي ندير كونترول Y logiciel informatique. CTRL Y informatique. آخر فراب درتي هي اللي كتعاود. Donc l'information, par exemple, l'information plus CTRL Y كتعاود عاوتاني l'information. بالنسبة لا recherche نقدر تجي هنايا ميم في السيت ويب كيف شفنا قبيلة. غادي نديرو اون ريشيرش ديال شي كلمة، مثلا نكتبو فرونسي. كيف كتشوف هنا كلمة كتكون باينة هنا فرونسي.
مثلا كنترول اف، ها هي كتعطيك هنايا لا زون باش دير لا ريشيرش، ونديرو فرونسي. فوالا فرونسي كتسيليكسيوني ليكم الكلمة. دونك هذا الراكورسي هذا غادي يعاونكم بزاف باش تربحوا الوقت وباش تلقاو المعلومة في العمل. دونك هاد لي راكورسي اللي كنخدم معاكم تقدروا تخدموا بهم في العمل بالخصوص، تعاونكم بزاف. وصلنا لنهاية الحلقة. هذا غير الجزء الأول من الدرس ديال لي راكورسي لا توش كونترول. الدرس المقبل غادي نطرقوا الراكورسي ديال لا ميم توش كونترول، وغادي نكتشفوا معلومات أخرى إن شاء الله. شكرا على المشاهدة، ما تنسوش الإعجاب بالفيديو والاشتراك بالقناة باش توصلوا بالجديد إن شاء الله الرحمن الرحيم. نشكركم مرة أخرى على المشاهدة أصدقائي، إلى اللقاء.